الحمد لله، حنا في les entraînements كيدوزو كيمروا بجد وعارفين بقد المسؤولية ديالنا، وجميع المباريات ما كيكونوش ساهلين، والحمد لله حنا كنتصنتوا للتعليمات ديال المدرب ديالنا، وان شاء الله خدامين باش نلعبوا المباراة ديال غدا ان شاء الله بجد ونجيبوا ثلاث نقاط. المنتخب المغربي الاول شي حاجة اللي كبيرة وما كتجيش بالسهل، كتجي بالخدمه. وانا فرحان الحمد لله بزاف حيت نتواجد مع لاعبين كبار، وهادشي كيخليني باش نزيد نخدم ونزيد نطور من الاغلاط ديالي، وكنتمنى نكون في حسن الظن المدرب والشعب المغربي ان شاء الله. حنا داخل ال centre كنكونوا كالعائله الحمد لله، وحنا كنوجدوا لجميع المباريات، تنوجدوا لهم بجو عائلي في داخل المعسكر، وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير ان شاء الله. وبغيت نقول للجمهور المغربي كيف قال coach وليد، حنايا خصنا اللي يفيقنا في ال terrain ان شاء الله. انا الحمد لله في فريق غين عطاني واحد الثقة كبيرة الحمد لله، اللي عطاني مباريات لعبتهم وكنت فيهم الحمد لله مزيان، وهادشي كيخليني باش نزيد نخدم وان شاء الله نكون موهبة رائعة ان شاء الله باذن الله، وناخذ بلاصتي ان شاء الله في الفريق الاول ونفضل الكثير ان شاء الله. وكنشكر ال coach حبيبي حيت عطاني الثقة الحمد لله، وكيوريني بزاف وكيعلمني بزاف من الاخطاء ديالي. كيف كنت خديت واحد الحمراء في المباراة الاولى، والحمد لله انا غادي وكنقص في الاغلاط ديالي ومازال الخير ان شاء الله.